ميل الرسم البياني للدي تي، ودائما نحط الدي على محور واي اللي هو المحور الصادي، وتي على المحور السيني، راح يعطينا السرعة. فعلى سبيل المثال إذا كان عندي رسم بياني بهالطريقة، فإن ميل هذا الرسم البياني راح يعطيني، خلينا نشوف شو يعطيني. الميل هو فرق الصادات، وعلى المحور الصادي دي، وعلامة الفرق اللي هي دلتا، فدلتا دي على فرق السينات اللي هي دلتا تي. المسافة المقطوعة خلال زمن معين، هذا تعريف السرعة. فإذا الميل راح يعطيك السرعة اللي دي تي. نشوف هذه المسألة. يظهر الجدول معلومات عن رحلة سيارة بين مدينتين، مثل ذلك بيانيا مع التفسير. أول شيء راح نحط المقياس، راح نحط السكيل. فراح نرسم المحور الصادي، ودائما على المحور الصادي المسافة. لما أقسم 10 على هذه الأعداد يعطينا عدد صحيح غير كسري. على سبيل المثال لما ناخذ 10 ونقسمها على 5 راح يعطينا عدد صحيح، راح يعطينا 2. فإذا العدد هذا ينفع استخدمه. على سبيل المثال لما أخذ 10 وأقسمها على 10 أما راح يعطينا عدد صحيح، فهذا ينفع استخدمه. ما استخدم الواحد، إنما استخدم 10 اللي تحت. أو حتى لما أقسم على مضاعفات 10، يعني على سبيل المثال لما أخذ 20 وأقسم عليها الأعداد مثل 1 2 5 10 راح يعطيني عدد صحيح، وهذه الأعداد ممكن استخدمها. لكن أنت تقدر تحفظ إن الأعداد اللي أقدر استخدمها اللي هي 1 2 5 10. لاحظ هذه الأعداد، لاحظ آخر عدد كبير. فأفضل شيء أني أبتدي بال20 وأخلي الفرق بين الأعداد 20. فإذن راح أحط هني 20، هني 40، هني لاحظ أن كل مرة يزيد 20، 60، 80، 100، 120. في شغلة لازم تنتبه لها، أن المقياس السكيل مالي لازم يحتوي على أول نقطة وآخر نقطة. لاحظ البيانات هذه، أقدر أبتدي ب0.5 وكل مرة أزيد 0.5 يعني نص، أو تقدر تبتدي ب0.4 وكل مرة تزيد 0.4. لكن أنا راح ألتزم بالكلام اللي أنا قلته، أن أفضل قيم نختارها 1 و2 و5 و10. فهني 0.5، هني 1، لما تزيد 0.5 زائد 0.5 1، بعدين تزيد 0.5 فيصير 1.5، 2، 2.5. فلاحظ أن في هذه الحالة أن السكيل صار وايد صغير، محصور بالمنطقة هذه. فخلوني أباعد بين القيم هذه. فعلى سبيل المثال هني 0.5، أما هني 1، هني 1.5، هني 2، هني 2.5. الحين أقدر أحط النقاط. أول نقطة 0 و0 اللي هي هذه. النقطة اللي بعدها 0.4 و10. لاحظ أن هذا السيني وهذا الصادي. فإذن 0.4 هني تقريبا هني، لكن راح أصعد فتصير النقطة هني اللي هي 0.4 و10. نقدر نحطها بالطريقة 0.4 و10. الحين نروح على النقطة اللي بعدها اللي هي 20 و0.8. ف0.8 هني ونصعد 20 يعني تقريبا هذه النقطة، فهذه 0.8 و20. نروح على النقطة اللي بعدها 1.8 و100. 1.8 يمكن هني لأن هني الرسم مو دقيق، ونصعد إلى 100. فالنقطة تقريبا هني، هذه النقطة 1.8 و100. نروح على آخر نقطة 2.3 و2.3 و110. ممكن تكون هني، فهذه 2.3 و110. الحين نقدر نوصل بين النقاط. فخلونا نوصل الحين بين النقاط. بما أن الرسم البياني بين الدي والتي، فإذا ميل كل قطعة راح تعطيك السرعة. لكن شو يصير إذا وصلنا خط بين أول نقطة وآخر نقطة؟ على سبيل المثال فلنفرض أني أنا وصلت خط من هني إلى هذا الخط. إيش راح يمثل؟ لاحظ أن هذا الخط مستقيم، ما يخبرني بتفاصيل الرحلة. لا، ما يخبرني متى خفف، متى مشى بسرعة، متى خفف، أو إذا حتى توقف ما راح يخبرني هذا الخط بتفاصيل الرحلة. فهذا الخط يمثل السرعة المتوسطة اللي هي
الافريج سبيد اللي قانونها المسافة الكلية، تذكر فرق الصادات على فرق السينات الزمن الكلي. ماشي، فرق الصادات على فرق السينات. فرق الصادات على طول أول ما تشوف فرق يعني D2 ماينس النهائي ناقص الابتدائي، هذا ينطبق على اللي فوق وعلى اللي تحت. الD2 اللي هي هذه، أما الD1 اللي هو هذا. فإذن 110 ناقص 10 على T2 وهذا T1، إذن 2.3 ناقص 0.4. كل هذا راح يعطيك الافريج سبيد، راح يعطيني 52.63 متر، عفوا مو متر، انتبه، كيلومتر على الساعة. إذا تبي تحولها إلى متر على الثانية راح تضرب ب1000 وتقسم على 3600. الحين خلينا نروح على المسألة الثانية. الجدول الآتي معلومات عن رحلة حافلة، فراح نستخدم الجدول عشان نرسم التمثيل بياني بين المسافة والزمن، وراح نوجد هم السرعة المتوسطة من السيب إلى صحار. فإذا أول شيء راح أسوي أني راح أحط محور الصادات ومحور السينات. محور السينات يمثل الزمن، أما محور الصادات يمثل المسافة. المسافة معطيني إياها بالكيلومتر، أما الزمن معطيني إياها بالمينت، بالدقائق. الحين شلون أختار المقياس؟ شلون أختار السكيل؟ مثل ما قلنا أفضل قيم اللي راح أختارها هي 1 و2 5 و10. لاحظ هذا الجدول، فإذن أفضل قيمة أختارها لما أخذ ال5 وأضيف عليها 0، إذن 50. فإذن راح أقول هني 50 وبعدها راح أزيد 50 مرة ثانية 100 150 200 وهني 250. لاحظ أن بهالطريقة راح تكون الرسمة صغيرة حيل، فايش راح أسوي؟ راح همًا أوسع السكيل، راح أباعد. فلنفرض أن هني 50 وهني 100، هني 150، هني 200 وهني 250. ونفس الشيء أسوي على المحور الصادي. إذن هني 50 وهني 100، هني 150، هني 200، 250، 300، 350. انتبه أن لازم السكيل يحتوي على أول نقطة وآخر نقطة. نفس الشيء بالنسبة للمحور السيني أو للصادي. أول نقطة 00، إذن هذه هي 00. ثاني نقطة 62 و52، يعني تقريبا هني. إذن هذه النقطة 62 و52. النقطة اللي بعدها اللي هي 134 و177، فإذن تقريبا هي هني. النقطة اللي بعدها اللي هي 195 و240، فتقريبا هني. وآخر نقطة اللي هي 230 ونصعد ل 302 تقريبا هني. الحين في شغلة، هذه النقطة مفروض شوية ترتفع فوق، فراح أمسح وارفعها شوية فوق، إذا راح تكون هني. الحين خلونا نوصل. السرعة المتوسطة اللي هي ميل القاطع اللي هو خط مستقيم يقطع بين نقطتين، فهو يبي من السيب إلى صحار. السيب عند هذه النقطة، فهذه السيب، وصحار اللي هي قبل الأخيرة، فإذن راح نوصل خط مستقيم فيما بينهم. هذه هي السرعة المتوسطة، وميل هذا الخط راح يعطيك السرعة المتوسطة اللي هو فرق الصادات على فرق السينات. دلتا دي يعني D2 ناقص D1.
ونفس الشيء بالنسبة حق التي. الحين خلينا نحدد الدي 2 والدي 1 والتي 2 والتي 1. لاحظ راح نحددهم بين هذيل النقطتين، راح ناخذ أول نقطة وآخر نقطة، ما راح ناخذ اللي بالوسط، انتبه. فالدي 2 اللي هي هذه، أما هذه التي 2، هذه الدي 1 وهذه التي 1. فعوض على طول 240 ناقص 52. بس هني انتبه الحين لما تعوض بالتي، لاحظ ان الوحدة هي منت، فاذا عوضت راح يعطيك كيلومتر على الدقيقة. تقدر تحول الكل الى وحدات دولية، لكن انا راح احول المنت الى ساعات، لان دائما الكيلومتر والساعات متوافقين مع بعضهم البعض. ايش راح اسوي الحين؟ راح اخذ التي 2 واقسمها على 60. ليش؟ عشان احول انا من المنت الى ساعات لازم اقسم على كم؟ على 60. فراح اخذ 195 تقسيم 60 واحطها داخل القوس، ناقص اللي هو التي 1 62، لكن راح اقسمها على 60. كل هذا بالاقواس واحط كل هذا بالآلة الحاسبة، راح يطلع وياي السرعة المتوسطة. لاحظ ان هذا الخط خط مستقيم ما يخبرك بتفاصيل الرحلة، فاذا راح يطلع وياي الجواب 84.68 كيلومتر على الساعة. ناخذ هذه المسألة. يبين الجدول تغير المسافة التي تقطعها مع الزمن. فعندي جدول ويبي السرعة في الفترات من 0 ل 15، من 15 ل 25، من 25 ل 40 ثانية. فنفس الطريقة راح أرسم المحور الصادي وأرسم المحور السيني على الصادات دي والوحدة متر، على السينات تي والوحدة معطيني إياها بالثواني. لاحظ على محور واي كل مرة يزيد 2، فراح ابتدي من 2 4 و6 8 بعدها 10 12 14 16. الحين أما على المحور السيني أفضل شيء إني أبتدي ب5 وأزيد. فهني 5 10 15 20 25، هني 30 35 و40. خلينا نحط النقاط. أول نقطة 0 0، ثاني نقطة اللي هي 5 واصعد 2 اللي هي هذه، النقطة اللي وراها 10 و4، النقطة اللي بعدها 15 و6، بعدها 20 و6، بعدها 25 و6، بعدها 30 و9، بعدها 35 و12، بعدها 40 و15، يعني تقريبا هني. خلونا نوصل الحين. فإذا هذا هو الرسم البياني تقريبا. انتبه أن من هني إلى هني فترة، وهذه فترة ثانية اللي موجودة هني، وهني الفترة الأخيرة. فإذا الفترة الأولى من 0 إلى 15، فراح ناخذ نقول أن الميل فرق الصادات على فرق السينات، المسافة المقطوعة خلال زمن معين هذه السرعة. فدلتا دي يعني الدي 2 ناقص الدي 1 على التي 2 ناقص التي 1. الحين السرعة اللي هي نخلي مسافة راح تكون الدي 2 في هذه الحالة. لاحظ أن الفترة الأولى من 0 إلى 15 يعني لهني. فإذا هذا الدي 2 اللي هو آخر شيء اللي هو 6 ماينس الدي 1 اللي هو 0 على التي 2 نهائية اللي هي 15 ماينس التي 1 اللي هي 0. نحط هذا بالآلة الحاسبة راح يطلع وياي 0.4 متر على الثانية. إذا ميل هذا الخط يمثل السرعة متر على الثانية. الفترة اللي وراها من 15 إلى 25. فإذا من 15 من هني إلى 25. لاحظ أن ما تغير من مكانه. فلاحظ أن الخط هذا خط أفقي مستقيم، وأي خط أفقي يعني الميل ماله ب0. فراح نقول هني أن الفي هي دلتا دي
على دلتا تي، و D2 ماينس D1 على T2 ناقص D1. تقدر تعوض عشان تعرف، لكن D2 اللي هي النهائية والD1 اللي هي الابتدائية 6 ناقص 6 حتى لو على مليون ما يهم، فيعطيني 0 على دلتا تي راح يعطيني 0. فإذن السرعة 0. من الفترة 15 إلى 25 السايق ما تحرك وبالتالي ما له سرعة. الحين خلينا نروح على أخير فترة اللي هي من 25 إلى 40 بنفس الطريقة. دلتا دي على دلتا تي، وهذا الميل الخط هذا D2 minus D1 على T2 minus T1. فالفترة انتبه أن هي قال لي من 25 يعني من هني إلى آخر شيء. فالدي اللي هي النهائية 15 والابتدائية اللي هي 6 على التي النهائية اللي هي 40 والتي الابتدائية اللي هي 25. لما تحط هذا بالآلة الحاسبة راح يطلع لك ميل المنحنى هذا 0.6 متر على الثانية. فإذا في نهاية الرحلة تحرك بسرعة أكبر من بداية الرحلة. وإذا خذيت خط من هني إلى هني، هذا يمثل القاطع ويمثل الافريج سبيد اللي هي السرعة المتوسطة. تقدر أنت تحسبها بنفسك نفس الطريقة. دلتا دي على دلتا تي D2 ناقص D1 على T2 ناقص T1. D2 في هذه الحالة راح ناخذ النقطة النهائية اللي هي 15 آخر نقطة ناقص D1 اللي هو أول نقطة 0. T2 اللي هي آخر نقطة على المحور السيني 40 والT1 أول نقطة على المحور السيني اللي هو 0. فحط هذا بالآلة الحاسبة راح يعطيك إنه 0.375 متر على الثانية.